شوف الحظ، كنا رح نقتل العريس صهر البيك. ايمت أمينة انخطبت؟ ما كنت بتعرف؟ كيف بدي أعرف؟ أنا شو بدي يعرفني؟ هنن شو بدهم يعملوا؟ ليكو إجا. سامحني، بعتذر منك يا عريس، ما كنت بعرف إنك صهر البيك، بتمنى تسامحنا. البيك تبعك مخربط، أنا مو صهره ولا بقربه. شو هالتكبر؟ حسن، قل لي يا بيك. شو كنت عم تقول له؟ قلت له آسف وبتمنى تسامحني، ما كنت بعرف إنك صهر البيك. ايه، وشو قال لك؟ قال لي البيك مخربط، أنا مو صهره ولا بقربه. شو صاير معك يا ابني؟ مبين انك زعلان كتير. لا ما في شيء امي، مالل شوي. غفران مزعلتك مو هيك؟ يا ريت غفران تزعلني، السم بحبه من تحت ايديها، انا بحطها تاج على راسي. الله الله، غفران تاج على راسك؟ لك يا امي انت ست الكل وما حدا بياخذ مكانك، انت فرحتي بالايام الصعبه. هلا قلي شو صاير معك يا ابني؟ والله مو صاير شيء امي، الله يكتب لنا الخير وبس. يا ترى وينك يا يوسف؟ وينه يوسف؟ يمكن بغرفته. شو بو؟ ما بعرف شو قصته هالصبي. بدي تطلب لي غفران. وليش مستعجل هيك يا ابني؟ لا بابا، كل مرة منأجلها وبعدين يعني. يا ابني في حدا بده يتزوج غفران غيرك؟ امي المشكلة مو بغفران. شو صار؟ البنات حاطين عينهم عليك ما؟ تعال كول برد الأكل. تعال. بابا ما بتعرف الوضع، مصطفى بيك بده يزوجني بنته. شو هالحكي؟ أنا ماني موافقة على هالعروس. لك هالبنت زنجيلة. إيه وشو قلت له؟ أنت شو رأيك؟ قل له إني بحب غفران وإني ما بقدر أشوف أي حدا غيرها؟ العمى قديشك غبي. لك اجتك النعمة على رجليها وعم ترفسها ما؟ بابا إيه خلصنا بقى، شغل عقلك شوي، بلا جنان يوسف، خليك ذكي. مصطفى بيك عنده أولاد غيرها؟ ما عنده. لا. إذا تزوجت أمينة كل شيء رح يكون لك. فكر منيح، كل شيء رح يكون ملكك. كل شيء من عدا غفران بابا. غبي. Thank you. يوسف؟ بيكون بغرفته، وين بده يكون؟ هالولد مو عاجبني وضعه بنوب. لازم يفكر منيح، رح يصير عريس قد الدنيا. لك مين هي غفران؟ ها؟ لك شو بدنا فيها؟ ايه مزبوط، بس هاد هو الحب، ما فيك تتجاهله هيك. والفقر اللي عايشينه ما فينا نتجاهله. بلا ما احكي هلا. بس يا رجال، البنت قدام عيونه كل يوم. القريب من العين قريب من القلب. شو قلتي يا خانم؟ قلت القريب من العين قريب من القلب. برافو عليكي. لوين رايح هلا؟ استغفر الله. أف. لمشاهدة المزيد من الحلقات لا تنسى الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس.